Donc, هادشي بالنسبة للسؤال رقم 3. نمشيو الرابعة. déterminer l'intensité I du courant tracer la courbe I de T. Donc نجمعو السؤال رقم 4 و 5 نجمعهم نديروهم مباشرة. صافي. جمع مزيان هنا I de T دونك السؤال رقم 4 5 نجمعهم من هنا 4 5 I de T on sait que I est égal à C du sur dt et هذه عندنا العلاقة ديال المكتف ونمشيو نجيبو U est égal voilà est égal à E plus U0 moins E exponentielle moins T sur 3. Très bien. Alors, allez dériver U, on doit faire C avec I est égal, I de T est égal à C fois. Donc la dérivée ديال هذه la dérivée ديال E 0 حيت ثابتة الاشتقاق ديال ثابتة 0 الاشتقاق ديال هذا الشيء لو برودوي هنايا جداد دونك هذه تخرج ها هي U0 moins E la dérivée ديال exponentielle moins T sur T هي moins 1 sur T. دونك هنا عندك واحد الموان ديفيزوها بار T exponentielle moins T sur T. الوغ هاد طو نعوضوها ب ار سي مع سي تمشيو هاد الموان ندخلوها تولي عندنا فوالا تولي عندنا او موان او زيرو على ار فوالا لو تو فوا اكسبونسيال موان تي سور طو. دونك هادي هي لانتونسيتي دو كورون فوالا سيركولون دون لو سيركوي ار سي سي. ونطراسيو حتى هنا عندنا دو كا فوالا نحاولو نديروها فواحد لاكورب واحد. بالنسبة للآخر سا ديبون على إي دونك هنا إلا كان أو كبير على إي زيرو شوف إكسبونونسيال إلا عقلتو الإكسبونونسيال عبارة دائما موجب قطعا على إر دالة الإكسبونونسيال صافي. إلا عقلتو فوالا هذا لا كورب ديال إكسبونونسيال دونك إكسبونونسيال فوالا ديال واحد لا فونكسيون إل سوبيريور ستريكتومون أ زيرو موجب صافي هذا موجب قطعا وبالتالي اي واش موجب صديق على الاو والايزار. دونك هنايا غادي نديرو دو كا اسمو هنايا اي باغ اكزومبل ميلي امبير تي باغ اكزومبل بالميلي سكوند فوالا. دونك هنايا الا كان او كبير على زيرو دونك هادشي كامل موجب. دونك هذا ناقص هذا موجب على ار موجبه دونك غادي يبدل لنا واحد لا فالور موجبه اللي هي او ناقص اي زيرو على ار حيت اي زيرو شوف معايا مزيان اي زيرو اكسبونونسيال زيرو واحد دونك هي او ناقص خير. دونك هاد لو كورون انيسيال هاد التيار البدئي يقدر يكون موجب يقدر يكون سالب على حسب القيمه ديال او اي زيرو. دونك الا كانت او كبيره على اي زيرو غادي يبدل لنا بهاد القيمه الموجبه و اي في لانفيني اي في لانفيني اكسبونسيال من لانفيني زيرو زيرو في هادشي زيرو. دونك المقارب فوالا ديالنا غادي يكون معادلته فوالا معادلته اي كتساوي شحال سي صفر وبالتالي تكون عندنا الداله في هاد الحاله تكون الداله تناقصيه بحال هكا. دونك هادي لو كا ديال او كبر من او زيرو و سي نورمال. تشوف معايا مزيان الا كانت او كبيره على اي زيرو اش غادي يوقع للمكتف غادي تشحن يعني ها اللي يخرج الكورون هذا هو وهذا الكورون هذا الاي اللي راه هنايا دونك راه موجب صافي راه موجب كونفونسيون جينيراتور فوالا. دونك يكون موجب الاي كيتمثل فوق فوالا في محور الاراتيب الموجب. بالنسبه للكا الاخرى الا كان شوف معايا مزيان الا كانت او زيرو كبيره على او دونك غادي بدي بالموان ديال هادي باغ اكزومبل هنايا 5 ملي امبير دونك غادي تبدي موان 5 ملي امبير فوالا اللي هي موان او موان او زيرو ديفيزي بار ار صافي. هادي في لوكا الى او زيرو كبير على او وبالتالي ونفس الشيء في لانفيني كيمشي حتى هو للصفر دونك غادي يكون عندنا لو كورون نيجاتيف. خصهم يكونوا سيميتريك هادو مرسمتهمش مزيان فوالا.
المهم تقريبا هادي في لو كا ديال يو زيرو سوبيريور ا او. الا كان يو زيرو كبير على او هادي بوزيتيف، وقلنا هادي غادي تكون نيجاتيف، الكورون غادي يكون نيجاتيف. هاد لو سونس اللي راه هنايا راه ماشي لو سونس غير ولا لو سونس كونفونسيونيل، المنحى الاصطلاحي ولا المنحى الموجب ولا المنحى الحقيقي، لا، حيت الكورون ملي كيكون اي زيرو كبير على او ها الكورون ملي كيخرج، وبالتالي الكورون بوزيتيف من التيار الحقيقي يخرج من هنا، وبالتالي هذا غادي يكون سالب. هاد لو سونس ماشي غير هذا اللي راه مرسوم هنا بالكحل، كل سونس غير دير واحد الكورون. دونك هو هذا صافي. دونك هذا علاش هاد الاي اللي راكم راسمينو هنا يخرج لكم سالب، راتب سالب صافي. والنظام الدائم ملي يكون لو كورون صافي بحال لا طونسيون سينا ما قلناهاش. نظام لو ريجيم كونتيني، لو ريجيم كونتيني هي ملي كياخد التوتر اي قيمه ثابته اللي هي او صافي، سوا لا فونكسيون كروسونت ولا ديكروسونت. دونك لو ريجيم ترانزيتوار هو هذا لو ريجيم هذا ملي كيكون لا فاريابل ديبون دو طون. دونك هذا بالنسبه لا بروميير بارتي. الوغ نمشيو نديرو لا دوزيام بارتي. دوزيام بارتي غادي يكون عندنا الديشارج. فوالا الشباب لا دوزيام بارتي جيبو معايا. قالك لو كوندونساتور اي مانتونون شارجي سو لا طونسيون او. دابا المكتف مشحون تحت واحد التوتر او. فوالا بحال اللي بغينا نقولو في هذيك لو كا عندنا لو كا فوالا الا كان قلنا او كبير على اي زيرو صافي، ولا لو كا الا كانت صافي. دونك دابا المكتف فوالا في لو ريجيم كونتيني النظام. دونك هذا لو ريجيم ترانزيتوار وهذا لو ريجيم كونتيني. دابا لو كوندونساتور اي مانتونون شارجي سو اون طونسيون فوالا. دونك U est égal à E. On branche à ses bords, comme indique le circuit, une résistance R'. Donc, quand branché ben à la résistance R', voilà comme vous voyez. On choisit l'origine des temps, quand on choisit le moment du branchement de R'. Le moment de branchement de R', يعني في اللحظة اللي غنلقاو قاطع التيار كابري. دونك غادي نعتبروا أصل جديد للتوالي، un nouveau origine, voilà un nouveau origine du temps. Donc غادي نغلقو هنايا كا بحال هكا K', pardon, K', à t est égal à 0. Voilà, donc il y a un circuit, circuit en parallèle. Alors, la première question détermine l'équation d'évolution de la tension U. Voilà, de la tension U, les watts actifs. Voilà, au bord du condensateur. Alors, نحاولوا نديرو هنايا عندنا ان نو. فوالا نديرو لا لوا دي نو اون باغ اكزومبل ا. فوالا هادي لو بوان بي. دونك سميو هاد لو كورون اي سي، هاد لو كورون اي ار بريم. دونك نديرو اولا دوزيام بارتي دابخي لا لوا دي نو اون ا اي est égal اي سي بلس اي ار بريم. الوغ خص كلشي هاد لي فاريابل بثلاثه ما يبقى حتى شي واحد فيهم، حيت حنا بغينا معادله التفاضليه ديال يو. دونك il faut éliminer اي سي اي ار. الوغ اي خليوها حتى التالي، نمشيو نإليمينيو اي سي. اي سي هي سي دي يو سور دي تي، سي دي يو سور دي تي بلس اي ار بريم هي يو سور ار بريم. دونك دابخي لا لوا دونك يو sur R'. Voilà, donc on a la variable, on a la dérivée ديالو، عندنا مشكل في I. دونك I غادي نمشيو لهاد لا مايل هادي. دونك عندك لا طونسيون E وعندك لا طونسيون U وعندك هاد لا طونسيون هذا هو RI. Alors E est égal 0 plus U plus RI. Donc d'après la loi des mailles ou d'après la loi d'addition des tensions, قانون إذا فيه التوترات نديروها مباشرة. E est égal à U plus R plus RI. شوف معايا مزيان. دونك بزاف ديال الطرق نخرجو اي من هادي ونعوضوها هنا، ولا نديرو واحد الطريقة مزيانة نضربو هنايا في R ونجيو نعوضو RI. RI هي E موان U.
Donc E moins U est égal. E moins U est égal. RC fois DU sur DT plus R sur R prime U. Voilà, on a la variable U, DU sur DT, U. Donc, on va alors, on a RC DU sur DT plus R sur R prime plus 1 facteur de U. مباشرة est égal à E. Très bien. Donc إلا بغينا نعرفوا la constante du temps ديال هذا السيركوي ثابتة الزمن ديال هذا التركيب خصنا نكتبوا معادلة التفاضلية بحيث أن هذاك لا فاريابل ولا يكون مضروب فيه 1 صافي. فوالا باش نقولوا كيما قلنا الفولت كيساوي الفولت زائد الفولت وبالتالي هذيك لا كونستانت اللي كتكون هنايا هي لا كونستانت دو طون دو سيركوي. دابا دونك كي غادي نديرو فوالا DU sur DT plus R prime sur R prime U est égal à E. دونك غادي باش يبقى هنايا واحد غادي نضربو في الانفيرس ديال هادي. دونك كي غادي نديرو فوالا غادي نضربو في المقلوب ديال هادي كلشي صافي. دونك شنو غادي تعطينا غادي نديروها هنايا R prime RC sur R prime plus R. Donc voilà, l'inverse هو هذا ضربنا في RC DU sur DT. Donc l'inverse هذا مضروب في l'inverse ديالو بقى 1 U. دونك هذا خصنا نضربوه في المقلوب ديال هذا اللي هي R prime sur R prime plus R fois E. Donc il y a l'équation différentielle du premier ordre en U. Voilà. المعادلة التفاضلية كيحقق التوتر بين مربطي المكثف. très bien. Donc هذا الفولت بلس هادشي كامل الفولت ها هو يعني هادشي كامل هي طوب بريم لو طون مع لو طون يمشي فولت بلس فولت دونك الأون مع الأون تمشي دونك الفولت مزيان. الوغ افيك نكتبوها هنايا avec طوب بريم باش منخلطوهاش مع طوب ديال لو سيركوي بريسيدون هي هادي هي ار بريم ار سي سور ار بريم بلس ار. مزيان. دونك المعادلة التفاضلية ديالنا هي هادي لا كونستانت دو طون هي هاديك. زيد واش غادي ندير دابا هذا بالنسبة ديتيرميني ليكواسيون. دونك حطينا المعادلة التفاضلية من الدرجة الأولى اللي كيحققها التوتر بين مربطي المكثف. بالنسبة للدارة ولا لو سيركوي اللي كنشوفو اللي فيه مولد مقاومة اكسيتيرا. نمشيو للسؤال الثاني ديتيرميني U de T et tracer la courbe correspondante. حددنا U de T يعني résoudre l'équation différentielle du premier ordre. Donc غادي نديرو la solution homogène, ça veut dire sans second nombre. Donc top prime plus du sur dt plus u est égal à 0. Alors غادي نديروها مباشرة UH de t est égal à la constante k exponentielle moins t sur top prime. Bien. La solution particulière قلنا UP نوضعوها كتساوي حتى بيتا ومن نجيو نعوضو هنا UP و UP دونك غادي تمشي لا ديريفي ديال تا بيتا سول تبقى لنا UP est égal. Donc UP est égal à R prime sur R prime plus R fois E. Donc bien d'où donc U de T est égal. Voilà, R prime sur R prime plus R fois E plus K exponentielle moins T sur top P. Donc il reste à déterminer la constante K. Voilà, à partir des conditions initiales. يترقى منها الشروط البدئية. Donc U T est égal à 0. Donc نعوضو هنايا هي R prime sur R prime plus R E plus K. و if t est égal à 0 if t est égal à 0 هي E. شوفوا معايا نردو البال. Le condensateur est maintenant chargé sous la tension E. المكثف
فوالا مشحون تحت التوتر او، يعني التوتر من غلقنا قاطع التيار هنا راه كان المكثف مشحون ومشحون تحت واحد التوتر او، دونك هادشي كامل كيساوي او، بالتالي ك ايتيغال او موان هادشي وفاكتوريزيو ب او، نعملو ب او او فاكتور دو 1 موان ار بريم سور ار بريم بلس ار. ما نخليوهاش هكا، فوالا سامبليفيوها، دونك ار بريم بلس ار موان ار بريم سور ار بريم بلس ار. ار بريم موان ار بريم تمشي عندنا ك هي او ار سور ار بريم بلس ار. فوالا l'unité ديال ك هي فولت. فوالا اون تمشي تبقى فولت بلس فولت، دونك فولت بلس فولت تعطيك. فوالا نمشيو نكتبو الحل النهائي. فوالا عندنا فوالا هو هذا، ونعوضو ك لا فالور ديالو. دونك I de t est égal R' sur R' plus RE, voilà, plus ER divisé par R' plus R exponentielle de T sur T. Donc elle est factorisée à un numéro de E, voilà. Bref. Donc on va factoriser par E divisé par R' plus R. Voilà, j'allais finalement, E I de T est égal E sur R' plus R, facteur de R' plus R exponentielle de T sur top. Avec top prime est égal R' RC divisé par R' plus R. دونك هذا هو الاخر. نمشيو نديرو دابا لو غراف المنحنى ديال اي اون فونكسيون دو تي. الوغ هنا قلنا باش نعرفو بطبيعة الحال ما كندرسوش حنايا الدالة رياضيا، يعني ب لي برونش انفيني بشحال من حاجة بلي زاسامبتوط بالليميت، دونك كنديرو فوالا هاد لا تكنيك هادي يو تي ايتيغال زيرو و يو t tend vers plus l'infini. Donc u t est égal à 0, exponentielle 0 r, exponentielle 0 هو 1 تبقى لك r plus r prime مع r تمشي تبقى e. اصلا قلنا الشروط البدئيه قالوا لنا المكثف مشحون بدئيا تحت توتر e. مزيان. في لو كا ديال ملي كيمشي للانفيني اكسبونونسيالمون لانفيني 0 تبقى لك r prime divisé par R' plus R fois E. Très bien. وبالتالي دابا بقالنا واش نعرفو واش هذا اللي كبير ولا هذا. فوالا يعني واش مكثف تشحن ولا يتفرغ، وغادي نشوفو. فوالا غادي يتفرغ بطبيعة الحال في المقارنة. نتأكدو شوف معايا مزيان هنا R' plus R supérieur à R'. الله يحفظ بيناتهم هادي. دونك 1 R' sur R' plus R، دونك هادي الصغيرة على الواحد نضربو من هنا في لا كونستانت بوزيتيف E كبيرة على R' sur R' plus R E. وبالتالي هذه يو زيرو سوبيريور يو لانفيني. دونك كيبدي بواحد لا فالور ولا كبيره وكيمشي بواحد لا فالور صغيره، وبالتالي تكون لا فونكسيون اي دو تي فونكسيون ديكروسونت داله تناقصيه. دونك نمشيو نريبريزونطيو هنايا لا فونكسيون ديالنا. هنا présenter un camp U, par exemple le bord
تي بالسكوند. الوغ قلنا كيبدي بواحد القيمة فوالا اي زيرو، كيبدي بواحد القيمة وهنايا مقالب أفقي معادلته U كيساوي هادشي كامل بجوار زائد ما لا نهاية. دونك خصنا نرسمو واحد المقارب فوالا اللي هو E فوا R بريم على R بلس R بريم، حيت قلنا R بريم على R زائد R بريم واحد القيمة صغيرة على واحد، وبالتالي غادي يكون صغير على هاد. دونك لا فونكسيون غادي تكون فونكسيون ديكروسونت بحال هكا. Et le condensateur va se décharger voilà, à travers la résistance R', ou là voilà, donc la tangente T'. Très bien. Donc la tangente à T est égale à 0. C'est vrai? Voilà بطبيعة الحال نديرو واحد لاغومارك صغيرة. إلا عقلتو هنايا في الحالة الأولى هكا فوالا إي في لابارتي الأولى نسيبوزيو بلي قلنا بلي هاد إي زيرو صغيرة على أو، يعني هادي تشارجا صافي. باش هادي يبدل بواحد لا فالور قلنا إي زيرو صافي، وغادي يمشي واحد لا فالور قلنا تخيب اللي هي أو. دونك غادي تشارجا طيب مزيان. هادي زيرو. نفترضو سيبوزي بلي لو كا هادي لو كا ديال او فوالا او سوبيريور ا او زيرو. طيب دونك افترضوا ان هنايا قاطع التيار مفتوح. الوغ في اللحظة البدئية الأولى غلقنا فيها قاطع التيار هذا تي كتساوي صفر، وسيبوزي بلي هادي كبيرة على اي زيرو. دونك هذا اللي غادي يخرج لي شارج المكثف غادي يتشحن، كان فيه شحن قلنا بدئية غادي تزيد يتشحن حتى يتشحن. مين يتشحن عادي نخليو هذا قاطع التيار مغلوق فوالا، ونغلقو قاطع التيار الثاني، وفي ديك اللحظة اللي غلقنا فيها قاطع التيار الثاني فوالا نعتبرو اصل جديد للتواريخ. شدو كرونومتر فوالا كرونومتر جديد. هنا قلنا تي زيرو الأول، وهنا تي زيرو فوالا في لا دوزيام بارتي. طيب فوالا نشدو الكرونومتر. دونك شحال يوقعلو غادي يكون ديجا شارجي، غادي